السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. تنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى ألف خير في صحة وعافية جيدة. اليوم كما تشوفوا معايا غادي نوجد الرز باكستاني اللي سميتو البرياني على الطريقة الباكستانية، يعني الطريقة الأصلية ديالو اللي تجي جد رائعه بزاف بزاف. الصراحه هاد الوصفه انا مورياها ليا باكستانيه، جبتها للدار عندي وجبت ليها المقادير ديالها كاع داكشي اللي تيخصها وصيباتو ليا وعلماتني كيفاش نصيبو. ودابا غادي نوريه لكم حتى نتوما ونوريكم الطريقه ديال التحضير ديالو. نبداو على بركه الله. باش نوجدوا هاد الروز البرياني غادي نحتاجوا الروز بسماتي، وغادي نحتاج دانون مسوس، غادي نحتاج دجاجه فيها هذه 2 كيلو و400 غرام. يمكن لكم على افراد الاسره كل واحد يدير على القدر ديالو. غادي نحتاج الزبيب، غادي نحتاج البزار والملحه، غادي نحتاج النعناع وريقات ديال النعناع والسكينجبير خضر والفلفله هريسه السودانيه كل واحد شي يقول ليها. وغادي نحتاج العطريه ديال البرياني، راها موجوده عند الجزاره. هنا بعدا في الطاليان موجوده عند الجزار، في المغرب ما عرفتش فين يلقاوها، ربما تكون في المحلات الكبرى. وغادي نحتاج بصله، لا 2 بصلات كبار مشلضين ومطيشه مقطعه ونص حامضه مقطعه دوائر و4 الفصوصه ديال الثومه مقطعين وكاس ديال الزيت ديال العنبه. غادي نديرو في الكاميله وغادي ندير عليها البصله يعني تنزل، وزدت عليها الثومه حتى هي مقطعه طروفه وخليتهم تيتشحروا. هنا في البرمه خديت الروز البسماتي غادي نغسلو غسله وحده كما غتشوفوا معايا، وغادي نصفيه وغادي نعاود نزيد فيه الماء وغادي نخليه. غادي ندوز هنا ناخذ الدجاج كما شفتوا البصله راها نزلات وتحمرات بحال هكا. هنا الدجاج غسلته، يعني كاع الناس راه عارفين يغسلوا الدجاج. صافي ومقطع طروفه، يعني مقطع مربعات ماشي كبير، يعني مقطع طروفه صافي. وغادي ندير بصله وغادي نخليهم يتشحروا. غادي نزيد عليهم شويه الملحه وشويه الابزار، الملحه على حساب الذوق كل واحد، والابزار غادي ندير نص معالقه. كما شفتوا معايا. وغادي ندير الخرقوم، لا سكينجبير، نص معلقه سكينجبير ونص معلقه الخرقوم. وغادي ندير سكينجبير خضر يعني عرق كما كل واحد شي يقول لي، قطعته هكا طروفه مربعات. وغادي نخليه هادشي تيتشحر مع بعضياتهم، ومره مره نقلبو كما غادي تشوفوا معايا. دابا غادي ناخذ شاصيه وحده ديال البرياني، حيت هذيك البواطه فيها 2 ساشيات. هنا غادي ناخذ وحده، كل كيلو ديال الروز تدار فيه وحده من هاد الشاصيه ديال العطريه. القوام ديالهم هما الباكستان جامعين بزاف العطور فيها وطاحنينهم بطبيعه الحال وديرينهم في هاد الشاصيه اللي فيهم واحد الرائحه رائعه بزاف بزاف، وتيجي مواتي مع هاد الدجاج ومع الروز تيجي ولذاذ بزاف. كما شفتوا انا راه خلطت هنا الدجاج مع ديك العطريه وغادي نزيد دانون مسوس. هنا دانون مسوس غير حك صغير، هنا ما عنديش انا الحك الصغير، عندي هذا الكبير. غادي ناخذ 6 المعالق صافي. وغادي نرجعهم على البو، غادي نخلط وغادي نرجعهم على البوطه يطيبوا على نار مهيله وانا تحرك، يعني نار مهيله انا تنوصي فيكم باش ما يتحركش لكم من التحت وما يلصقش، يعني باش تحكموا فيه. غادي تبقاو بحال هكا مره تقلبوا حتى يطيب، راه بالعطريه ديالو وبدانون مسوس راه الدجاج تيطيب وتيهرى، ويعني ما دغيا تيطيب، ما تياخذش وقت كتير بزاف. كما تشوفوا معايا انا نخليه يطيب واحد شوي، هو راه قرب يوجد.
هنا الروز صفيته من الماء. غادي ناخذ طنجره الكبيره درت فيها ولا البرمه درت فيها الماء وغادي نخليه يطيب. كيما تشوفوا هنا الدجاج راه قرب يوجد. صافي هنا غنخلي الماء تيغلى وغادي نرجع عندكم. الدجاج راح تيطيب بلا ماء، راه ما دايرش فيه الماء، هذاك الماء راه ديال الدجاج وديال دانون مسوس هو تيعطي الماء بوحدو. بعد ما يعني الدجاج راه قرب يطيب، بقات له غير شي 2 دقائق ولا 3 وغادي نطفي عليه. هنا الماء طاب، درت فيه وريقات ديال النعناع ودرت الملحه وغادي نشد هذاك الروز بسماتي. من بعد ما صفيته من الماء غادي نقلبو على الماء، يعني الماء خاصو يكون غليان. غديروا للروز كما شفتوا معايا، غادي تحركوا وغادي تخليوه غير يبدا يبقبق. صافي غادي تحيدوا الروز كما غادي تشوفوا معايا. غير تبعوا معايا الطريقه حتى الاخر. كما شفتوا هنا الدجاج راه طاب. صافي غادي نطفي عليه وغادي نحيدو. غادي نسيت، غادي نزيد عليه الفلفله، يعني الفلفله حاره السودانيه غادي نقطعها طروفه بحال هكا وغادي نديرها. يعني هاد الفلفله الحار هو راه تيبغي الحار، يعني هو تيجي حار، يعني حتى بالعطريه ديالو راها حاره. اما ديك الفلفله مزاود اللي ما تيبغيش الحار ما يديرهاش، ولكن هي الاصل ديالها راه تدار. كما شفتوا الدجاج راه طاب مزيان وانا طفيت عليه. كما تشوفوا معايا رانا ما سديت عليه ما والو، راه بقيت غير تنقلب فيه حتى طاب. هنا الروز كما شفتوا راه بقبق. صافي دابا غادي نطفي على البوطه وغادي ندوز نصفي الروز. مني صفيت الروز نفس البرمه اللي هنا طيبت فيها غادي نخليها. وهنا الدجاج راه طاب وجد. وغادي نحتاج الزبيب من بعد حتى هو ما غسلته والحامض ومطيشه. غادي ناخذ المره الاولى غادي ناخذ يعني الربع ديال الكميه ديال الروز غادي نديرها لتحت وغادي نزيد عليها الطبقه ديال لاصوص مع الدجاج. وغادي نزيد الكميه ديال الروز الثانيه، يعني النصف بحال الربع عاوتاني، بحال نقسموا هذاك الكيلو نقسموه على 3. غادي نزيد الربع الثاني وغادي ندير نفس الشيء لاصوص وغادي نزيد الحامض ومطيشه يعني طرونشيات وغادي نزيد الروز هكاك. صافي الطبقه الاخيره حتى هي بحال هكا. غادي ندير لاصوص اللي بقى معايا هو والدجاج كامل. كما تشوفوا لاصوص راه تيجي ملبي وزوين وخاتر مدغمر من داك الشيء. صافي وغادي نزيد مطيشه اللي بقات والحامض والزبيب. كما تشوفوا معايا وغادي نحط على النار، يعني غادي نحطها على العافيه وغادي نقص العافيه على جهدها وغادي نخليها باش ما يلصقش معنا الروز من التحت. نخليها واحد شويه. هنا شديت الخرقوم يعني الاصطناعي ضروري هذه تيديروها، تزيدي فيه شويه الماء وتديريها باش تيجي الروز شي صفار شي بيض تيجي يعني مخلط كما غتشوفوا معايا. صافي هنا ملي تيطلع هاد البخار هذا صافي راه اطفيو، يعني ما تخليوش يتحرق من التحت كيف ما شفتوا معايا. صافي دابا غادي نحيد الرز وغادي نقلبو في القصريه، يعني غادي تقلبوه في شي اناء يكون كبير باش تخلطوا هذاك الرز. هنا انايا درت القصريه كما شفتوا غادي نقلب فيها هذاك الرز وغادي نخلط، يعني غادي نخلط بالمغرفه كما غتشوفوا معايا. ضروري من هذه المرحله تيديروها بحال هكا، يعني انا وريتكم الطريقه الاصليه ديالو. هاد الوصفه راها عزيزه عليا ومفضله عندي حتى هي من الوصفات ديال باكستان. يعني الواحد الا كانت عزيزه عليه شي وصفه راه تيتقنها. ايوا انا راه تقنته رانا صيبته هو على حقه طريقه. جربوه غادي يعجبكم. دابا ندوزو نحطوه في التبصيل ديال التقديم.
بحال هكا تتجي الحطه ديالو، يعني بحال هكا مخلط بهذاك الدجاج وديك الفلفله. هنايا انا قطعت شويطر النعناع ودرته زوقت به من الفوق وصافي. وها هو الرز الباكستاني، يعني الرز البرياني على حقه، لذيذ بزاف رائع، ما غاديش تشبعوا منه، غير تبعوا هاد الطريقه. ما تنساوش تخليوا لي ديروا لي لايك وتخليوا لي في التعليق كيفاش جاكم. بقى لي نقول لكم مع السلامه.